هنايا غادي نجيو هنا وغادي نحسبوا 4، 1 2 3، ونخدموا في الرابعة. نديرو غرزة هنايا، نخدمو في هاد الغرزة هادي ونخدمو في هاد الغرزة هادي. غادي يمشي دابا مايل للفوق. بحال هكا. نتوما بحال هكا. انا خدمت قربت للنص ورجعت نكمل معكم هنايا باش ما يجيش الفيديو طويل. هنايا اخر وحده بالنسبة للوسط وصافي. دابا غادي نرجعوا ننزلوا. نتوما غادي نديروا في هادي، نخدموا في هاد العوينة هادي. نجيو لهاد العوينة هادي. وصافي نخدمو تنوصلو لهنايا، تجي مقابله مع هادي. وصافي بقات لينا اخر وحده، هاد السهم هذا هي هادي. ودابا غادي نخدم معكم هادي اللي في الوسط. هنايا غادي نحسبوا 5 ديال العوينات ونخدموا في السادسة. 1 2 3 4 5. غادي نخدموا في السادسة. هنايا نطلعوا الابره ونخليو 5 من هنا، اولا نحسبوا من هنايا 6 بهادي. 1 2 3 4 5 6. ولا حسبتو هنايا تلقاو 5 ديال الغرزات. وصافي غادي نخدمو هنايا، غادي كنقصو نتوما بحال هكا. انا خدمتها بهكا بالطول على حساب هادو، بغيتهم يكونوا نفس الاتجاه. ممكن تخدموها بهكا. دابا كملنا هاد النص، غادي نوليو للنص الاخر. وصافي هذا هو الفيديو ديالنا هاد المرة. نتمنى ينال اعجابكم ويكون التصوير واضح حيت اللون مغلوق، وتكونوا فهمتوا شي حاجة. اللي ما فهمتش شي حاجة تخليها ليا في commentaire نجاوبها ان شاء الله. ما تنساوش التعليق و partage وشي قليب الفيديو. ومع السلامة، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله وخدمه جديدة.